العربون. راه العربون واحد اللبسه اللي غتستاهل العربون، حتى الا ما عندكش يعني غديري عربون. يعني هاد اللبسه هذه ما خاصهاش تضيع، واخا ندفع فيها غير عربون. علاش؟ حيت واحد اللبسه عاوتاني ما كايناش. اختي ديتك على الثليجه ولا ديتك على الصاري ولا ديتك على ايلي الصعب، يعني هادشي كامل سي عاوتاني اليوم كيف كنقولوا حنا وكيف كيقولوا كاع التجار ديال مالي الثواب. اليوم جبنا لكم شي حاجة جديده، اليوم غنديروا لكم عاوتاني الجديد. خويا انا كنقدم لك الجديد بالخدمة بالفعل، ماشي بالهضره، اقوال كلشي بحال بحال. صباحيات، صباح الخير جبنا لكم، صباح الخير جبنا لكم، على صباح الخير وجبنا لكم بالفعل نيت شي حاجة نيت، ماشي غير كنهضر، ماشي بالخاوي. كنعاود لك جوهره ديال 2008 وكنقول لك جبت لك فيديو جديد. تلاقاي معايا الله، تلاقى معايا الله اخويا، الله يرحم لك الوالدين. جيب لي اللبسه زوينة اللي بحال هذه، نتسناك ونتعطل عليك. دير لي commentaire، خلي لي السمية ديالك، ما غاديش تعرفها. حتى انا كذلك غنخليك معلق حتى الاخر بز منك، بغيتي ولا كرهتي، باش تعرف هذه اللبسه منين جات والشكل ديالها كيفاش داير ومخدومه وفين كاينه ولاش تصلح والثمن ديالها. هادشي كلشي حبيبي غتمشي معايا حتى الاخر ديال الفيديو. يعني كنتي مزروب وبغيتي تسمع دابا، راه ما غاديش نقولها لك باش ما نعطلكش، نقول لك سير الله يسهل عليك، دير الفيديو حاول حتى ترجع ليه وتفرج فيه على خاطر خاطرك الا ما عندكش وقيت. هذا هو القصد ديالي. اللبسات اللي كنوريك هما ما كاينينش بياسات نقيين وقلال في نفس الوقت، وما كايناش شي حاجة كثيرة. واسمح لي كتبان لي حابس حبيبي على طرف لسانك، صبر معايا نكمل داكشي اللي عندي. واخا نقول داكشي اللي عندي ما غاديش نكمل هادشي اللي كاين في هاد اللبسه هادي. شعب انا والله لا شوف أنا ما صبرتيش. لا انا مكونسونطري معاه ما باش نبين صبرتيش. لهم بياسات يعني مزيان. حتى ما قاومتيش، يعني حتى كنتي ضعيف قدام هاد اللبسه هادي. عادي عادي ما تعرفش عادي منافق. عادي عادي. وحتى في الخياطة ديالها، وعاد غنقول لك اسيدي الثمن ديالها، وغنقول لك الشكل اللي فيها، ونقول لك العبار اللي فيها. اللوينات ديالها هما هادو، ومازال غنسرح لك حبيبي. اختي مزروبه عندك غرض، خليتي الكاميله شاعله على البوطه ولا البوطه شاعله على الكاميله، طفي ديري stop رجع عندي، راه الثمن غادي يبقى هو الاخر. دابا عاد غنسرح اسيدي محمد. صراحة يا خويا بسم مازال الله. غتقول حتى الاخر. يا سيدي مرحبا. اللي قلت لك مزروب ولا شي حاجة يدير وقيت كيف كنقولوا، يدير الفيديو حفظ حتى يرجع ويشوف على خاطر خاطره، حيت هاد اللبسه هذا خاص محمد ما كيبغيوش الزربه. حنا كنبيعوا ذوق ما كنبيعوش الزربه. هانا تبع معايا بشوية عليك بلاتي. هانا خويا ها اللبسه، شوف الخدمة كيفاش دايرة، وشوف الثوب شنو هو. خليك معايا حتى الاخر باش نقول لك الثوب شنو هو عاوتاني. شوف بالنسبة للتحساني ديالها راه كيبقى على الاختيار ديالك، بحال مثلا دابا هذه درت لها ال rose، يعني ما بين ال saumon وال rose. بغيتي ديري شي لوين اخر مرحبا، غديري لوين اخر كذلك وهي غتمشي معاك. اللبسه حلوة وحلوه بزاف. ها واحد الله على الشركة هذا. ندوز عاوتاني للثانيه. ها هي. حتى السمية لا قلنا حتى خويا الاخر والثمن لا كلشي حتى الاخر. مزروب كيف قلت لك اسمح ندير الفيديو حتى ترجع يا حبيبي. مزروبين فين فهمتي؟ بشوية بلاتي، خليك معايا الاخر وتشوف اللبسه وتشوف الخدمة كيفاش دايرة، وديك الساعة انا معاك، انا على راسي وعيني. انا ركز معايا على اللبسه، ركز معايا على شنو كنوريك، ركز معايا على اللوينات اللي كتشوف معايا دابا كيفاش دايرين، والثمن راه غادي يجي هو الاخر، والاسم كذلك ديال الثوب راه غادي يجي هو الاخر. وعاد غنهضروا يعني على هاد الذوق وهاد الفكرة، نشوفوا حتى هي كذلك منين جات وفين تعرضات اول مرة وشكون اللي خدم عليه وشكون اللي جاب الجديد. يعني كاين واحد اللعيبة كيقول لها اليوتيوب بيناتنا يعني، وكاين واحد اللعيبة تا هو كذا كيقول لها التاريخ، سجل ودون يا تاريخ باش تشوف معايا هادشي اللي كدير رميسه. هاي هاي ها رميسه، باش تشوف هاد الكلية اش كدير، باش كتشوف الجامعة اش كدير. هانا حبيبي، هانا الخدمة ديال la fac، الخدمة ديال السنين. علاش ضيعت وقتنا في التواب؟ يعني باش نجيب لك بحال هذا الشيء هذا اللي ما كتلقاش بلاصة اخرى. خليني من شاد شرويطه وكنقول لك 70 درهم، بيني وبينك انت واش كاين شي تكشيطه كدير 70 درهم اختي؟ صلي على رسول الله، واش كاين شي تكشيطه كدير 70 درهم؟ ما بغيتش نسميها اشنا هي انا، ولكن انا عاذر اي واحد دير 70 درهم دير 80 درهم، ولكن ما عندكش الكبده وما عندكش الجرأة باش تجيب هاد اللبسه هادي ودير لي 70 درهم. هذا انا كنقول لك يمشي على قياس برادو، ما قلناش لا، ولكن المليح راه بثمنه. اما باش تقول لي جبت لبسه زوينة والي صعب ولا صاري ولا كذا ولقيته ب 70 درهم، واش انت شوية لاباس؟ خليك معايا في هذا الموضوع عاوتاني كيفاش داير. شو الكارناج اللي كنوريك كيفاش داير. عييت يا سمح عرفتك ما صبرتيش. بدر تا هو كذلك جاتو الساكته، العالمي غير كيدير لي في عينيه، ما عرفتش شنو وقع وشنو دارت هاد اللبسه. انا غنعاود لك الثمن يعني قريب. شوف اللوين عاوتاني. طلع شديتها من فوق السي بسعيد. الطيارة مصوره بالطيارة، هاهي مصوره بالطيارة سيدي. انا ها هي مصوره بالطيارة. هاي شوف على لوين عاوتاني. هاد اللون اخص محمد اختي، هاد اللوين هذا يعني اي واحد يلبسه، يعني ما تفكريش وما تحيريش. الا خفتي من ال bleu، خفتي من المو، خفتي من ال vert royal، كيبقى لك اللون الرئيسي ومخير ها هو، يعني ياخذ اي واحد، يعني ما تحيريش فيه راه هو هذا. وغنختمها بال vert royal، وعاد غنقول لك خاص محمد الثمن، وغنقول لك سميت الثوبه شنو هو. الثوبه سيدي ارحمنا السي بسعيد، ارحمنا. الله يرحمنا ويرحمك ودي سيدي محمد. الخضر مالك عروسه هانا. نقافه هانا، والخضر ملكي بالقفطان ديالو خضر ملكي. وبالنسبة للبسه راه فيها ال doré وفيها ال argenté وفيها البرونز، وكذلك فيها حتى ال rose اللي غادي الغوج مايبيلين اللي دابا la tendance لعب يا سلام. بالنسبة للقفيطين ديالها حرير. بالنسبة للشبكه اللي كنهضر عليها سي محمد ديال الاخر ديال العنكبوت، يعني التيل شي طريقه كيفاش مخدوم بالصقلي والحرير، التيل بوحديته والصقلي، وهذا اللي مضروب عليه هو الكافيار. وكنقول لك الثمن ديالها 1400 درهم، وكنقول لك اخر ما كاين، وكنقول لك الا ما خديتيش ديري j'aime ودير commentaire وديري partage كيف كنقولوا انت والسخاوه ديالك. 1400 درهم.